ان شاء الله زينين. اليوم قررت انه اوريكم قريتي. هذا اول فيديو لي بالقناة. هذا انا عندنا محل ثاني، محلات. هاي مكتبة، هاي محل أثاث، وهذا محل دروع، وهنا حديقة الحيوانات. حديقة الحيوانات. هنا عندنا قفازية، هاي قفازية. هاي نافورة، هاي سكة الموت، وهاي مسبح. وهسه نروح على الحيوانات. أول حيوان هذا الفيل، وهذا الأسد، وهاي النعامة، وهذا الحيوانات. هاي الحيوانات، هاي حديقة الحيوانات. وبعد نروح نكمل القرية. نعم، محل سيوف واسهم. ونمشي نمشي. هنا بيت، وهنا بيت، هنا مطعم، وهنا بيت ال dirt، هذا بيت ال dirt، هذا بيت، هذا برج، هذا بيت، هذا البيت العملاق. هذا مسبح. هذا مسبح. هوب. هنا مكتبة ثانية بالقرية. هذا بيت، هذا بيت، هاي نافورة، هذا بيت، وهذا بيت، هذا مركز مال شرطة. نمشي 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 للقرية الثانية، وراح أوريكم الجسر الإيطالي. يلا خلينا نروح. هذا الجسر الإيطالي. وهاي القرية الثانية. وصلنا للقرية الثانية. هذا البيت الأول، هذا البيت الثاني، هذا البيت الثالث، هذا مطعم، هذا المحلات، هذا بيت، وهذا بيت، وهذا بيت، وهذا بيت، وهذا بيت، وهاي مزارع. واكو بعد هواي بيوت على الحلقة الثانية. إذا وصل هذا الفيديو 100,000 like راح أوريكم البيوت الباقية. و peace.